البارحة شفت فيلم خلى شعر راسي يوقف بخصوص ال social. الفيلم اسمه السيدة تشاترجي ضد النرويج، تحكي قصتها عن شلون اخذوا ال social الاطفال من عندها وشلون دا تحاربهم بس على مود ترجع الاطفال مالتها. الفضايح اللي بال social، الفساد الاداري، طلعت الله وكيلكم كلها تجارة، كلها فلوس فلوس. اي طفل ياخذوه من عائلته ياخذون بلاوي فلوس عليه، فطلعت السالفة كلها تجارة. روحوا شوفوا الفيلم وتعلموا. الكل الأهالي اللي عايشين بالاتحاد الأوروبي، خصوصا الدول الإسكندنافية، شوفوا هذا الفيلم وتعلموا بالمستقبل، لا سمح الله، الله لا يقول، إذا صار هيك موقف شلون تتصرفون. خلي وعي توعية، هذا الفيلم لازم تشوفوه كلياتكم. رح اكتب اسمه بالتعليقات. الله يجيرنا والله.